عملت بيروت في صوتي وفي نغمي. حملت بيروت في صوتها ونغمها وأحبت لبنان بشماله وجنوبه، غنت للكل وخصت لجزء، ويبقى الوطن واحدا لفيروز. يا زهرة الجنوب، يا عصفورة البكي. زهرة الجنوب وإسوارة العروس، أغاني فيروز للجنوب. هذا الجزء من لبنان الذي لطالما ادعى حزب الله الدفاع عنه والموت لأجله، فكيف يقدم اليوم على منع صوت لبنان من الغناء في إحدى جامعاتها الرسمية الحكومية فقط لأن أحد مبانيها يقع في منطقة خاضعة لسيطرته؟ أغاني وطنية لبنانية، هول ليش بدي يمنعوا؟ هول لإلن ولإلنا للكل. فيروز ست فنانة كبيرة ولبنانية بتمثلنا كلنا. تمنع أغاني فيروز في الحرم الجامعي ويسمح بإقامة المجالس الحسينية ورفع أعلام حزب الله فيها، ويتم إقحام فيروز في دوامة الانقسامات الطائفية عنوة. هيدا هالشي أكبر غلطة كبيرة. نحن وحدة وطنية 18 طائفة، ما فيك الطائفة تفتح حسابها. أنا لا أنساك فلسطين، ويشد بي البعد. جارة القمر التي لم تكن يوما بعيدة عن أرضها وأرض العروبة وأوطانها غنت دمشق وفلسطين منذ عقود، في حين يعتقد حزب الله أن حامي ديارهما. كنا وسنبقى نقف إلى جانب الشعب الفلسطيني. فيروز لكل لبنان، قالها الحجر قبل أن يقولها البشر. إذن مين بيمنع؟ هاشتاغ أطلقه اللبنانيون الغاضبون. سماح السيد، العربية.